مين اللي جوه؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايه يا منى؟ خضتني عليكي. سمعت انا صوت حاجه وقعت، انا افتكرت في حد في المطبخ. ها بتعملي ايه؟ نعم. شايفني بعمل ايه؟ سؤال غريب قوي. يا منى الاسلوب اللي انت بتتكلمي بيه ده، ما تتكلمي باسلوب كويس. انا بسالك بتعملي ايه، ممكن تقولي لي ان انت بتقطعي سلطه وبتجهزي الغدا. خلي يعني اسلوبك احسن من كده، خصوصا ان انا بتكلم معاك كويس. ماشي، ما انا بتكلم كويس، انت بتقول لي انت بتعملي ايه، فبقول لك انت شايفني انا بعمل ايه؟ بحضر الغدا. الغدا هو على البوتاجاز وهو بتكلم باسلوب كويس. حلو كده. شايف يعني ان طريقتك كده كويسه؟ مالها طريقتي؟ منى انت عمرك ما اتكلمت معايا بالاسلوب ده ولا بالشكل ده، ايه اللي حصل لك؟